اهلا وسهلا بكم احبتي المتابعين في قناتي ديكورغربي بلمسة عربية. فيديو اليوم هو قمة بإعطاء دفء وجمالية لصالتي الخاصة لحصول على أجواء شتائية دافئة وهادئة ومريحة، لقضاء وقت هادئ ومميز، لقراءة بعض الكتب. فاليوم حقوم بإزالة كل الديكورات لفصل الخريف اللي شفتوه سابقا، واستبداله بديكورات شتائية دافئة وفاتحة ومريحة ومناسبة لهذا الفصل. فخليكم وياي وخلي نسوي التغييرات مع بعض. وهنا مثل ما تشاهدون أمامكم ديكور الصالة بألوان ساطعة اللي تمثل فصل الخريف، اللي قمت في تنسيقه في الفيديوهات السابقة، اللي راح أترك لكم الرابط في أسفل الفيديو للمشتركين الجداد اللي أرحب بهم من كل قلبي بوجودهم في هذه القناة الخاصة في الديكورات والأعمال اليدوية. فاليوم راح نقوم بإزالة كل الديكورات الخاصة بفصل الخريف بألوانها الساطعة، واستبدالهم بألوان فاتحة وجميلة ومناسب لفصل الشتاء البارد.
I don't wanna be loved by you, be loved by you. I don't need to be hurt or rescued, not by you. Not so close, you're eating my space. Don't inhale so much, you're choking me. Oh, everything you think you own or have the right to isn't yours, not at all, so let go. So loud, my ears are ringing. وهنا بنات وصلنا لنهاية هذا الفيديو. إن شاء الله يا ربي قد نال إعجابكم وألهمكم بتغيير منازلكم إلى الأفضل وأعطاها أكثر دفئا وراحة وجمالية. إذا حبيتوا هذا الفيديو لا تنسوا الإعجاب بالقناة والاشتراك والمشاركة، وأشوفكم بالجزء الثاني من ديكورات شتائية تخص منازلكم. فشكرا لكم على حسن المتابعة، وأشوفكم بالفيديو القادم. باي باي.